والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما تتعرفوا الولاعة والجديد، هذه هي أجواء ديال السوق اللي نتولي هنا من سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش. عشاق السكوترة، هذا الفيديو هذا خاص بالسكوترة. الناس اللي مهتمة بالأمر بهاد السكوترة، الرقم يدوز على المباشر. شي بياسات كاينين ملاح، الثمنات تا هما كاينين ثمنات جد مناسبة. الله يسخر ديما للجميع. الناس اللي تبغي تعرف السوق فين كاين، كاين في سيدي يوسف بن علي بالضبط في سوق الربيع. كاين سيدي يوسف بن علي بالضبط في سوق الربيع. اللي خصاتو شي حاجة راه مرحبا. بياسات شي حاجة مليحة، اللي ما عرفش يقلب الاخوان يجيب معاه اللي يقلب ليه، الله يرحم الوالدين. سوق الدراجات النارية المستعملة في مراكش، اللي خصاتو شي حاجة راه مرحبا. الله يسخر الاخوان للجميع، الله يسخر ديما للجميع. اللي ما مشاركش معنا في القناة خلينا واحد الاشتراك وواحد like، حنا راه تنبارطاجيو معكم الاثمنه ديال السلعة، تنوريكم السلعة اللي داخله السوق، ولا عجباتو شي حاجة راه الله يسخر للجميع. هذا هو اللي كاين. لقينا شي سلعه راه تنتوليهم، ما لقيناهاش راه ما لقيناهاش. الا شي موتور خلانا شي اخ في ال commentaire وما لقيناش، راه ما لقيناهاش الاخوان. والله يسخر للجميع، مرحبا بكم كاملين. وانا عشاق السكوترة، تبارك هاد البياسه هادي ياماها، عشاق الياماها هادي نيو smart watch، فيها ال compteur digital. هادي راه من نيو. يلاه الا بغاها شي واحد قالك مرحبا، انا ما تسالوني ندير لكم عليها واحد ولا هادي باقي نقيها فرد ورقة راه داويين عليها، بلا ما نقول الاخوان راه جديدة ولا باقي نقيها فرد. وكاينه حدا الوصية، كاينه حدا الوصية، تولعوا مع هادي نديرو لكم على واحد الوديعة شاملة ونتولعوا مع اللاصيه. بياسه راه مات مليحة، لا بياسه مات مليحة مع قرطه. هاني اللهم بارك ويسخر ديما للجامع الاخوة، ويسخر للجامع. سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش، ما راكباش البلاكه ما يتباعش الموتور الاخوة، ما راكباش البلاكه ما يتباعش الموتور. انا ما تسالوني نوليكم، الله يسخر للجامع. هنا فيه الشاق، انا واحد بلاصة اخرى كحلة والشاق المكانة، هادي مدينة مليحة ولا شمال كبيرة. بلاصة كتبان بعدا هي نقيقيه، يعني كتبان نقيقيه، يعني كتبان نقيقيه. اللهم بارك. خاصها شي واحد راه مرحبا. بلاصة في هذا المقهى هذا هما تيتواجدوا في السوق، وتواصلوا معنا راه مرحبا. الله يسخر ديما للجميع. سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش. هذا باقي فيها بياسه الدجاج، باقي ما تقطعاتش فيها الشاك مع الاموال، شفتوها هي باقي ما تقطعاتش فيها الشاك. كما قلت لكم الا ما راكباش البلاكه ما يتباعش الموتور، ما راكباش البلاكه ما يتباعش الموتور. هادي المدينة مليحة مع كرطه، الله يسخر ديما للجميع. راكبه لها البلاكه من عندنا هادي، الله يسخر ديما للجميع. الاخوان الاخوان راه تيتفرجوا في الماتش وانا تنولعكم، الناس تتفرج في الماتش وانا تنولعكم. الله يسخر للجميع، الله يسخر ديما للجميع. انا عشاق سكوترة، واحد ليمبيكا هي فيها compteur digital، تيبان ليا ما كاينش لها ال compteur. اللهم بارك. سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش، البياسة هادي تتبان نقيقية. واش يبان لي هاد الصباغة هادي مشكوك في الأمر ديالها، هاد الصباغة هادي اللي فيها مشكوكة في الأمر ديالها، إما سابقة شي واحد حرايفي، إما راه جات الدار. إلا سابقها شي واحد حرايفي هاد الصباغة هادي سابقها شي واحد حرايفي. المهم ويسخر للجميع. هاد البياسة لقيناها حتى هي أنا عشاق البيوز، حاولنا نولعوكم معاها، نولعوكم معاها توليعة بوحدها ويسخر للجميع. هنا تتواجد عندنا هاد النيوز l'ancienne الزرقاء، ستانتا l'ancienne البيضاء. اللي خصاتو شي حاجة راه مرحبا. الله يسخر ديما للجميع الإخوان، الله يسخر للجميع. عشاق سكوترة. هادي راه 2024. هادي 2024. لا وهاد الجوجات 25 25. ها هي هادو 25 25. هي هي هاد الرويفه هادي جديدة، هذا gold، هذا فيها ال gold هذا. هي هادي 2000 كيلومتر. 2000 كيلومتر اللي ضرب. وشحال الثمن ديالها اخويا هادي؟ فيها شي ثمن؟ ديالها ناقص 4000 درهم على ال magasin. ناري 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 ناري. هادي الثمن ديالها نعم سيدي هو 8000. 800 درهم. 8800 درهم، الله يسخر اللي جا. وكاينه السيروكو. هي ايش هي؟ هي 8500 درهم. 8500. 3 mois اللي عندي. هي عندها 3 mois، يعني 3 شهور. الاخوان اللي خصها الف مرحبا. هذيك البياسه راه هي. هي هادشي كنقول انا معاك. هذا دير لها 7000 درهم كلشي. 7000 درهم كلشي قلت. 7000 درهم. هي الله يحفظك الاخ ديالنا. هي الاخ ديالنا هادشي اللي طايحة لها من هنا باش تشوفوها حتى انتم. هاد كتروفو الموطور فيهم قال 40، انا ال coffre تا هو. voilà، لا مليحة وفيها سامسونج والعيبات. الله يجي واحد راه. كاترا ديالها ال double ها هو، وال double تاع السامسونج ها هو. سيدي تنشكروك. لا داك الشيء مليح. والاخ ديالنا راه ثقة و confiance، لما يتعامل مع شي واحد الله يسخر ديما للجميع. انا الاخوان عشاق سكوتر، يعني نقول لهم هاد السكوتر هادي السلعة راه باقا مباشر، جبتها لكم عاوتاني، جبت لكم السلعة باقا في البر. انا اللهم بارك، خصاتو شي 10000 مرحبا. هنا مشيت انا الاخوان، الناس اللي بغات تسولنا على الثمن، مشيت انا 160,000 ريال حتى مليون و40، خصاتو شي 10000 مرحبا ويسخر الجميع. تنصوروا من سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش. الا خصاتو شي حاجة الف مرحبا. بغى عند هذا الصديق ديالنا راه الف مرحبا، وبغى يتواصل معنا في الجمعة الغرض حتى هو راه الف مرحبا. الله يسخر ديما للجميع. حنا اللي علينا هو نبارطاجيو معكم الاثمنه وندير لكم تويل عامة بياسات اللي نقيين. الله يسخر ديما للجميع. كاين اللي مليح الاخوان، كاين اللي مليح، اللهم بارك. انا على باقي البشار ما طلعوش على الاخوان. الله يسخر للجميع. انا عشاق سكوتر، هنا كاملوا فيه السكوتر، تولي عليهم راساتكم. انا نحاول نوليكم مزيان مع كاع الدراجات اللي كاينين، ويسخر للجميع. انا يبان ليه موتورو يجي يديه. انا بارطاجيت معاكم السلعة اللي تتواجد، اللي بان ليه موتورو يجي يديها الاخوان. وانا واحد البلاصة اخرى هي عاوتاني القرطه، اللهم بارك. تقول يا جماعة اللهم بارك وزيد في ذلك ونجينا من المعركة ما شاء الله. انا القنيت اللي محلولها هو، شوفوا يا ترى مدرسة سكوترات جداد. الناس اللي بغات تسولنا على الموديل وهاد الشيء، هادو راه 2025، هادو راه باينين جداد، 2024 2025 هي اللي كاينه. الله يسخر ديما للجميع. 2024 2025 ها هي اللي كاينه. الناس اللي تجي تسول على الموديل، يعني راه هذا هو هذاك اللي كاين. مرحبا. ها انا راه مزيانه هادي، عاود الجماهير بالسكوتره. الناس اللي تبغي يسرج طويل على هذا الاخر هذا، الله يسخر ديما للجميع. حاولوا نديروا لكم توليعه شاملة مع السلعة اللي عند الاخ ديالنا. الله يسخر للجميع، الله يسخر ديما للجميع. انا كاينين فيها زوينة لا بحال هادو توأم هادو. الله يسخر للجميع. واحد البياس هما الاخوان لقيتها لكم من شدوها. هادي راه سميتها راه سانكا، هادي راه فات، اللهم بارك. حتى هي كلها معنا هنايا في الفيديو. الا خصاتو شي حاجة راه الف مرحبا. المهم نوليوكم هو يسخر الجميع. لا صافي باقي نقرا الاخوان كلشي بالميكات ديالو، يعني كاين اللي مضروب لهم سالوبان، كاين اللي باقي بالبلاستيكات ديالو. اغلبية الدراجات هنا راه ما ركبوش لهم البلاكه، وين مع الاخ ديالنا عنده المحل، يعني راه يعني يتباعوا ويتشراو كلشي. الله يسخر الجميع. هانا عشاق بيكان، جرى بيكان، شوية ديال البيكان هادي كي دايرة عاوتاني. هادي تبقى مع كرطة موزة اللور سامسونيت. هانا بياسة أخرى هي زرقاء. يلا كاع اللوينات موجودين. اللي خصاتو شي حاجة راه مرحبا. والله يسخر الجميع. سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش. بغيت نقول لكم اللي ما تعرفش يقلب يجيب لي يقلب لي، هادو راه بياسات جداد. الاخ ديالنا راه بمحالو. هانا اللي بغى سرج طويل ها هو سرج طويل في السكوترة هادي سيا، اللهم بارك. هانا بياسات اخرين ها هما تيتواجدوا عندنا لهاد الشيء. هانا بياسات راه ملاح عند الاخ ديالنا، غير تهنا وهو تيكون عنده بياسات سكوترات ملاح، هو اللي تيخدم مع السلعة وعنده المحل ديالو تيبيع فيه الجديد وتيجيب اللي تستعملها، تيجيبها لنا السوق وتيشد عند الاخوان سلعه. اللي خصاتو شي حاجة ديما راه مرحبا. والله يسخر للجميع، الله يسخر للجميع الاخوان. سوق الدراجات النارية مستعملة بمراكش. انا واحد. السكوترايه جا مركبة البليكه، الثمن فيها راه مليح، الثمن غادي الريفة مليح، هذا موتور جديد هذا انت 25 بلا ما يقول لي شي واحد ما قلت الموتور راه بين 2025 الاخوان، هادشي ديال 2025. بغينا نعاودو نقولوا راه الموتور هادو راه جداد، هادو راه يلاه داخلين، هادو راه جداد كامل. هذا الموتور بغا شي واحد راه سوق الدراجة النارية مستعملة بالمرور، خصها شي حاجة تجي مرحبا، الله يسخر للجميع، الله يسخر للجميع.